آمين. أعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن लाइट नहीं आएगी। عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة
لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل ذلك هو الفوز العظيم. بسم الله
الملك القدوس السلام المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو يسبح